طبعا احنا اليوم نشجع الحكم الكويتي احمد العلي. وينه؟ نشجع احمد العلي، المشاركة الاولى لدولة الكويت في هذا. نثمن جهود الحكم الكويتي احمد العلي. كرك على شرف الحكم احمد العلي. شوف وقفته، شوف شلون واقف، شوف شلون واقف احمد العلي. لا يصيدك ببلنتي احمد العلي، لا يصيدك ببلنتي. شيك لي على احمد العلي وشوف لي وقفته، شوف ردته قري، شوفه وراهم احمد العلي. احمد علي يسوي مخالفه. شوفه بيروح يشوف الفار احمد العلي، شوفه دش هناك. شوف احمد العلي، شوفه، شوفه ما خلى ريله تدش داخل خط 18. الريال دقيق. شوف الحكم الكويتي ايش قاعد يسوي. احمد العلي، ايران number 1، شوت على جول، بنالتي. احمد العلي ما في كشيري ميري. احمد العلي، شوف احمد العلي، شوفه. يا حكم يا فاشل. ايش في حكم؟ ايش فيك؟ لا لا لا، ما حد ماشي. رجاء عن الغلط، عن الغلط. لا رجال، شوف احمد العلي، مالك شغل بالقطري، خل عنك الهجمه. شوف وقفه احمد العلي، شوف احمد العلي شلون راح له. شوف ثبات الحكم، يعني هذا الحكم اللي كانت البطولة ناقصته. بلنتي يا حكم. ما في بلنتي، الحكم يعرف شغله، لا تقعد تعلمه شغله انت بعد. حكم ما عنده سالفه. الحكم ما عنده سالفه، هذا احمد العلي يا الحبيب هو اللي عنده سالفه. شوف احمد العلي شلون ياله، شوف احمد العلي ايش سوى، شوف احمد العلي. اتينا هنا لتشجيع الحكم الدولي احمد العلي. شوف احمد العلي وشلون ضميره، عينه خارقة للجسد البشري. ربع تصفيره، ما يتعب نفسه يصفر طويل. 1-1، يزف يزف، 2-2. احمد العلي، احمد العلي بغى يسوق الليلة ببلنتي. تصفيرتين، تدري يعني شنو تصفيرتين؟ احمد العلي لما يطق صفارتين يعني شوية معصب احمد العلي. مالت عليك يا اقرع. لا مالت عليك يا بعد عمري. مرتدة احمد العلي ما تطوفه. العتيد الصمص السيد احمد العلي. حارس يطيح، شو يسوي احمد العلي؟ احمد العلي مرهم الجروح، واحمد العلي في وسط الملعب ارجل واحد بالملعب احمد العلي. وهذا احمد العلي لو تعرفونه كم المغوار احمد العلي. شوف احمد العلي صكه باصفر. احمد العلي اول مرة يمسح عرقه بهالمباراه. لاعب يطيح احمد العلي يروح له. خنقط كركنا بالزباله لا يصيدنا احمد العلي.